حرب الوردتين. اسم لطيف أطلقه شكسبير على حرب دموية شرسة غيرت تاريخ إنجلترا للأبد. جرت الحرب بين عائلتين كلاهما ينحدران من عائلة بلانتاجنت الملكية القديمة، وهما عائلة يورك وعائلة لانكستر. اتخذت عائلة يورك من الوردة البيضاء شعارا لها، وعائلة لانكستر اتخذت الوردة الحمراء، علامتان منمقتان اتخذتهما هاتان العائلتان في حربهما للحصول على العرش. وإذا كنت من محبي المسلسل الشهير صراع العروش فهذا الفيديو مناسب لك، لكي تعرف أكثر عن الحرب التي ألهمت كاتب رواية صراع العروش وأنتج مسلسلا عنها. لم يقل أهمية عن هذه الحرب التي استمرت ل3 عقود و3 أجيال، وشهدت تلاعبا سياسيا كبيرا ومجازرا مروعة. فكيف بدأت وكيف انتهت؟ إليك ما حدث في حرب كان بطلها ملك مجنون ثم عاد إلى رشده، والنهاية كانت غير متوقعة. قبل متابعة هذا الفيديو لا تنسى أن تشترك في قناتنا على اليوتيوب والضغط على زر اللايك في حال أعجبك هذا الفيديو. ما قبل اندلاع الحرب. في عام 1422 أصبح هنري السادس ملكا على إنجلترا وهو في عمر 9 أشهر فقط. كان والده هنري الخامس ملكا قويا تمكن من تحقيق انتصارات كبيرة أصبح من خلالها ملكا على فرنسا، أي أن الطفل هنري سيحكم كلا من فرنسا وإنجلترا. سرعان ما كبر هذا الطفل وتزوج في عام 1445 من مارغريت أنجو، وهي امرأة فرنسية نبيلة وقوية الإرادة. طغى طموحها ودرايتها السياسية على زوجها. كان هنري السادس قليل الاهتمام بالسياسة وعرف بحكمه الضعيف، الأمر الذي أثار فوضى كبيرة في جميع أنحاء مملكته، وفتح الباب للنبلاء المتعطشين للسلطة وصانعي الملوك للتآمر وراء ظهره. وأدى افتقاره للقيادة إلى خسارة كل ممتلكاته في فرنسا تقريبا، وبسبب الضرائب الثقيلة تمرد أصحاب العقارات والفلاحين، وكانت البداية لنزاع سيدوم ل30 عاما. ريتشارد يورك وجنون الملك. بسبب افتقار هنري إلى القيادة بالإضافة إلى الفساد وسوء إدارة السلطة في إنجلترا، أدى ذلك إلى تمرد أهالي مدينة كنت عام 1450 بقيادة جاك كيد، الذين ساروا إلى لندن وقدموا لهنري قائمة من المطالب التي عرفت باسم شكوى مجلس العموم الفقير في كنت. لم يوافق هنري رسميا على مطالبهم، وبعد سلسلة من المناوشات سحق هنري تمرد كيد وأصدر عفوا عن المتمردين، باستثناء جاك كيد نفسه الذي مات لاحقا متأثرا بجراحه المميتة أثناء اعتقاله. بعد 2 أدرك ريتشارد يورك وريث العرش والمتواجد في أيرلندا خطورة الموقف، لذلك عاد إلى إنجلترا وقرر البقاء فيها لتخليص هنري من مستشاريه الفاسدين. وفي عام 1454 أصابت هنري نوبة جنون أفقدته رشده، وبذلك أصبح ريتشارد حامي إنجلترا وبدا أنه الحاكم والوريث الوحيد. لكن إنجاب الملكة مارغريت ابن هنري الوحيد أدى ذلك إلى إضعاف مطالبة ريتشارد بالعرش. أما المعجزة الحقيقية كانت عندما تعافى هنري من نوبة الجنون لتجري مفاوضات بين ريتشارد وهنري حول أحقية العرش، انتهت بطرد هنري لكل من ريتشارد ووزرائه. معارك دموية. لم يذعن ريتشارد يورك لأوامر الملك وادعى بأحقيته في الحكم. في 22 من مايو من عام 1455 اندلعت معركة قصيرة بين الطرفين، انتصر يورك فيها وأعلن نفسه ملكا على إنجلترا، فهربت الملكة مارغريت وابنها الصغير، وكانت سيطرة يورك على إنجلترا هشة للغاية. فعملت مارغريت خلف الكواليس لإعادة هنري إلى العرش والحفاظ على مكان ابنها كخليفة شرعي له. فالتقى الطرفان بمعركة في بلور هيث تلقى فيها اللانكستريين الذين يتبعون للملك هنري هزيمة قاسية. وبحلول عام 1459
كان هنري وملكته قد حشدوا مرة أخرى جيشا كبيرا. ربح يورك المعركة بسهولة وأسر الملك هنري بينما هربت مارغريت مرة أخرى. أعلن ريتشارد نفسه ملكا وخلفاء هنري هم ورثته. وافق هنري على ذلك طالما أنه سيحتفظ بالتاج حتى وفاته. لكن الملكة مارغريت الطموحة لم تكن راضية على هذه التسوية وأنشأت جيشا آخر لهزيمة ريتشارد. اشتبك الجيشان في ويكفلود جرين وسارت الأمور كما لم يكن مخطط لها مطلقا. وعلى نحو مفاجئ قتل ريتشارد في المعركة وخلفه في الحكم نجله إدوارد الذي سيكمل مشوار أبيه. المعركة الأكثر دموية في تاريخ إنجلترا. في منتصف شتاء 1461 هزمت قوة إدوارد اللانكستريين في معركة مورتيمر كروس، وبعد أسابيع سحقهم اللانكستريون في معركة سانت ألبانز الثانية. خلال هذه المعركة تم إنقاذ الملك هنري ولم شمله بزوجته وابنه، لكن إدوارد لم يستسلم وحشد جيشا كبيرا التقى به مع جيش لانكستر وسط عاصفة ثلجية بالقرب من توتون. يعتقد أن أكثر من 80,000 رجل شاركوا في المعركة ومات حوالي 40,000. كانت هذه المعركة من أكثر المعارك دموية في يوم واحد في تاريخ إنجلترا. خرج اليورك منتصرين وهرب كل من هنري ومارغريت وابنهما إلى اسكتلندا تاركين إدوارد ملكا على إنجلترا. لم تستسلم الملكة المخلوعة مارغريت وطلبت المساعدة من أقربائها في فرنسا، وتمكنت من الإطاحة بإدوارد وأعادت زوجها إلى العرش، الأمر الذي أجبر إدوارد على الاختباء، لكنه بقي يعمل بالخفاء وحشد جيشا كبيرا قاتل به اللانكستريين وانتصر عليهم في معركتي بارنت وتوكسبري أدت إلى مقتل الابن الوحيد لهنري، وتم أسر كل من هنري وزوجته مارغريت واحتجزا في برج لندن، وعاد عرش إنجلترا إلى إدوارد يورك. في 21 من مايو 1471 توفي الملك المخلوع هنري السادس بسبب حزنه، على الرغم من أن بعض المؤرخين يعتقدون أن إدوارد قد قتله. وتم إطلاق سراح الملكة مارغريت في نهاية المطاف لتعود إلى فرنسا حيث توفيت عام 1482. لم تنتهي الأمور إلى هنا، فبعد 3 أعوام راهن هنري تيودور اللانكستري بمساعدة فرنسا والعديد من النبلاء على مطالبته بالتاج، والتقى ريتشارد الثالث في ساحة المعركة في بوسورث. قتل ريتشارد في المعركة وأعلن هنري الملك هنري السابع. بعد تتويجه الرسمي تزوج هنري من إليزابيث يورك للتوفيق بين منزلي لانكستر ويورك. أنهى هذا الاتحاد الحرب وأدى إلى ظهور أسرة تيودور تبنت شعار وردة تيودور الجديد، وضمت كلا من اللونين الأبيض والأحمر في وردة واحدة، وبذلك انتهت حرب الوردتين بانتصار اللانكستريين على يورك. فهل ترى أوجه تشابه بين هذه الحروب وبين ما حدث في مسلسل صراع العروش؟